كيف تقرأ مستقبل السلام في المنطقة، باعتبار أنه زي ما ذكر أستاذ فكري أنه الاستقرار هو اللي بيؤدي إلى أنه حجم الاقتصاد يكون كبير والعمل يكون مشترك بين الدول؟ والله أنا أقرأ الاستقرار الإقليمي، نعم. بدءا بالاستقرار في اليمن، والاستقرار في ليبيا، والاستقرار في السودان. الاستقرار في ليبيا إلى حد ما بدأ يستتب. نعم. الاستقرار في اليمن بنجاح المبادرة دي، نعم. وزي ما قال الأستاذ فكري بالضغوط، لأنه حتى المبادرة جات في وقت مهم جدا جدا يحرج الإدارة الأمريكية ويحرج كل ال يعني الدول اللي ما كانت واقفة موقف قوي. نعم. تجاه إيران وتجاه ضرب المدنيين في المملكة العربية السعودية، وضرب الإمداد النفطي العالمي. نعم. أنا أفتكر دي فرصة تاريخية. السعودية خطت الكرة في ملعب الحوثيين. نعم. زي ما قال لك الأستاذ فكري حيرجعوا لإيران، فإذا استجابت فبها، إذا لم تستجيب لا بد من زيادة الضغوط. نعم. في الجانب النووي، في الجانب السانكشنز اللي عملها أمريكا عليها. نعم. الاتحاد الأوروبي نفسه حيغير فهمه للقصة. فده كله بيساعد في إنه اليمن نعم. تبدأ يعني تتحل مشاكلها لحد ما، ويبدأ بعد ذاك الناس في المسائل الإنسانية، لأنه في وضع إنساني مأساوي. نعم. في اليمن. أوكي. السودان إذا قدر كمل كل الهياكل السلطة، نعم. بالذات المجلس التشريعي، نعم. إذا قدر عمل مفوضية لأمن البحر الأحمر. نعم. أوكي. المفوضية دي هي منوط بها الاستثمار والعلاقات الخارجية وكل شيء. أوكي. على شرط إنه السودان يكون في الحياد